السلام عليكم. غادي نبداو التصحيح ديال البروجي 2 ديال مونس وورد 2016. اول حاجه كنديرو فراكسيوني باش نطرقو اسئله على المشروع. نمشيو لا tâche 1. Insérer le contenu du fichier accueil.docs situé dans le dossier objet du projet après la ligne horizontale vers le milieu de la page. Insérer le contenu du fichier accueil.docs situé dans le dossier objet du projet après la ligne horizontale vers le milieu de la page. يعني اللي مطلوب منا هنا في هذا السؤال هذا هو أن نجيبو الكونتوني ولا المحتوى ديال واحد الملف اللي سميتو accueil.docs، والمكان اللي غادي نحطو فيه هو après la ligne horizontale. هنا غادي يكون عندنا واحد لا لين، واحد السطر أفقي، وكاين vers le milieu de la page، يعني تقريبا في الوسط ديال الصفحة. يعني كنلقاو هو هذا لا لين هوريزونتال اللي مطلوب مني هو ابخي، يعني من بعد، ماشي افون، ابخي. نكليكي هنا باش نجيبو المحتوى ديال واحد الملف. كنكليكي على انسيرسيون، كنمشي لهنا في الجروب تكست، كنكليكي في هاد الفلاش وكندير تكست دان فيشي، تكست دان فيشي، كليكي عليها كنلقى انني دخلت للدوسي اوبجي دي بروجي، وعندي هنا 4 ديال لي فيشي. ملي كنرجع للسؤال كيقول لي الكونتوني دو فيشي accueil.docs، يعني نختار لو دوسيي ولا لو فيشي accueil، ونكليكي على انسير. هنا كنلاحظ انه مشى جاب المحتوى ديال داك الملف. لا tâche 2. appliquer l'effet bison arrondi adossé à l'image de la tasse de thé, le sachet et la fleur. appliquer l'effet biseau arrondi adossé à l'image على الصورة de la tasse de thé, le sachet et la fleur. يعني هنا في هذا السؤال اللي مطلوب مني هو أنني نبدل ولا نقوم بإضافة واحد ليفي، واحد التغيير على الصورة، وهاد ليفي سميتو بيزو أروندي أدوسي. الصورة اللي كاينة هي ليماج دو لا طاس دو تي اللي فيها لا طاس دو تي، لو ساشي إي لا فلور، هي هادي الصورة. باش نزيد لها ليفي ديالها يكفي أنني نكليكي عليها، كتبان عندي هنايا فورما اوتيل ليماج فورما، نكليكي على فورما. هنا عندي ليفي دو ليماج، نكليكي على ليفي دو ليماج. ملي كنرجع للسؤال كنلقى ليفي اللي مطلوب مني هو بيزو اروندي ادوسي، يعني نقلب على بيزو. هنا هاهو بيزو، وهنا الا عرفت الاروندي ادوسي نمشيلو، ما عرفتوش يكفي انني نحط عليه لا سوغير كيعطيني السميه ديالو. بحال هذاك هو هذا اونغل، هذا سميتو اروندي ادوسي، يعني اللي مطلوب مني هو هذا. نكليكي عليه. هنا كنلاحظوا ان ليفي ديال ليماج تبدل. لا tâche 3. déplacer l'image contenant une tasse de thé, le sachet et la fleur juste en dessous du titre thé vert. déplacer l'image، يعني غادي نبدلو المكان ديال ليماج. فين غادي نديروها؟ juste en dessous du titre thé vert، يعني مباشرة بعد العنوان اللي فيه thé vert، يعني خاصها تجي لنا الصورة هنايا. هنا عندنا جوج ديال الطرق باش نديبلاسيو ليماج. ممكن اني ندير لها كليكي غليسي، ممكن اني ندير لها كوبي كولي، بحال الطرق بجوج صحاح. يعني ممكن اني نكليكي على بوطون دغوات نديرها كوبي، ونجي لهنا ندير بوطون دغوات كولي، هنا كتجي الصورة. ولا نقدر نستعمل في الكلافيي كونترول سي كونترول في. لا tâche 4. ajouter l'image boule de thé vert.jpg située dans le dossier objet du projet sur le texte dans l'encadré. Ajouter l'image boule de thé vert.jpg située dans le dossier objet du projet sur le texte dans l'encadré. يعني اللي مطلوب مني في هذا السؤال هذا هو انني نزيد واحد الصورة اللي سميتها دو تي فير située dans le dossier objet du projet. كاين في هذا الدوسي اللي سميتو objet du projet. المكان فين غادي نزيدها هو سو لو تكست دون لونكادري، يعني تحت الكتابه ولا تحت النص اللي كاين في لونكادري. لونكادري هو هذا اللي عندي هنا الاطار الاخضر، سو لو تكست يعني تحت من لو تكست. يعني يكفي انني نجي من مول الكتابه نكليكي هنا، يعني باش نقول لورديناتور انني هنا بغيت نزيد الصوره. وباش نزيدو الصوره كنمشي لانسيرسيون، نختار هنا ايماج. ملي كندخل للدوسي ديال اوبجي دي بروجي كنلقى 3 ديال الصور. الصورة اللي مطلوب مني نزيدها هي بول دو تي في،
ديال البول للتي. كندير انسير هاكا عطانا الصورة مزيان. La tâche 5, réorganiser le texte dans le graphique SmartArt afin de faire apparaître les thés verts chinois au-dessus de le thé matcha mélangé. Réorganiser le texte dans le graphique SmartArt. يعني في SmartArt اللي عندي هنا في الصفحة هو هذا SmartArt باش نعرفو غير نكليكي عليه كيبان لينا واحد لوتيل SmartArt. Afin de faire apparaître le thé vert chinois, le thé vert chinois, au-dessus de le thé matcha mélangé. Le thé vert chinois, j'ai fait le thé matcha mélangé. باش نديروها نكليكي على هاد le thé vert chinois وكنمشي لكرياسيون كنلقى هاد البوطون ديال مونتي. كليكي على مونتي ها هو كنلاحظ ان هاد le thé vert chinois جات فوق هاد le thé matcha mélangé. ولا عندي طريقة أخرى أنني نقدر مثلا نكليكي على هاد لو تي ماتشا ميلونجي ندير لها دي الصندر، يعني اما نكليكي على هاد لو تي فيغ شينوا وندير لها مونتي باش تطلع الفوق، ولا نكليكي على لو تي ماتشا ميلونجي وندير لها دي صندر باش تهبط لتحت، ندير لها دي صندر وتهبط لتحت، والطرق بجوج صحاح. بهذا كنكونو سالينا لو بروجي 2.